ودي اعلق عليه. واحد من مشاهير السوشيال ميديا جاب لنفسه سياره من اقوى السيارات، من افرح السيارات ومن اغلى السيارات، وقدمها لنفسه هديه. وفي نفس الوقت قال في القرآن: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. فالإنسان المؤمن يفترض أن يكون بين هذه الآيتين في وسط، لا يميل إلى طرف دون طرف، يمسك الوسط، يأكل ويشرب ولا يسرف، وفي نفس الوقت يظهر نعمة الله عز وجل بالشيء والحد المعقول. أنا من سنابي هذا أدعو لحملة انفولو، أو خلينا نقول إلغاء متابعة ليزيد الراجحي. أنا بقول لكم ليش. أن حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم يقول: لا تنظروا إلى من هو أعلى منكم وانظروا إلى من هو أدنى منكم فإنه أحرى ألا تزدروا نعمة الله عليكم. يعني الإنسان لما ينظر للي أعلى منه ينسى نعمة الله عليه. الله عز وجل منعم عليك ببدنك، منعم عليك بأهلك، الله عز وجل منعم علينا بأمور كثيرة وأشياء كثيرة لا تعد ولا تحصى. لكن أنت لما تشوف للي أعلى منك تزدري نعمة الله عليه. أوه، ليش ربي ما أعطاني؟ ليش الله أعطاه؟ الإنسان مأمور إنه يزور المريض. ليش يزور المريض؟ من ضمن الحكم في زيارة المريض إن الإنسان يتذكر نعمة الله عليه بالصحة والعافية. والإنسان أيضا مأمور إنه يزور المقبرة حتى يتذكر الدار الآخرة، ومن ضمن الحكم إنه يتذكر نعمة الله عليه أنه الله مبقيه وأنه على قيد الحياة، فيجتهد ويجد في العبادة ويكون إنسان أقرب إلى الله بهذه الزيارة اللي زارها وتذكر فيها نعمة الله عليه في أنه حي. في الجهة المقابلة الإنسان منهي إنه يطلع إلى من هو أعلى منه، اللي أعطاه الله عز وجل نعم كثيرة جدا، وإنه يكون متابع بشكل قوي جدا علشان لا يزدري نعمة الله، لا يشوف إنه هو على غير نعمة. أنت في نعمة وفي صحة وفي عافية وفي أمن وفي أمان وفي أمور كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأنت تعد نعمة الله لا تحصوها. لكن متابعتك لهذا الغني المرفه عن نفسه قد تجعلك تزدري نعمة الله عليك ولا تنظر إلى النعم الكثيرة اللي أنت فيها. فلذلك حملة انفولو لكل من يسرف على نفسه بأمواله ويجعل هذه الأموال محل الفشخرة. حملة انفولو مباشرة، ليس ترى من باب الحسد أو القهر أو أننا زعلانين، لا، من باب الديانة لله عز وجل، وأني أعظم نعمة الله اللي أعطاني الله إياها. هذا تعليقي. بعض يسألني يقول لي: يا أخي هو عنده ملايين وعنده نعمة وعنده خير على الخاص، ليش أنتوا حاسدين وليش أنتوا لاحقوه وليش وليش وليش؟ أنا ماني حاسد ولا لاحقه، لكن أنا أحفظ نفسي على أساس لا أوصل لإزدراء نعمة الله.